احنا كنا بنتكلم على ان الميه ما تشربش عصافيرك ميه من الحنفيه. لو القص يستاهل ميه من الحنفيه، لان الميه بيبقى فيها كلور عالي جدا ولو حطيت ادويه للعصافير الادويه بتفسد في الميه اللي فيها كلور. فانت قدام منك حاجه من الاثنين، يا تشرب ميه بالفلتر يا اما تغلي الميه وتسيبها تبرد وبعد كده تشربها للعصافير. فاهمني؟ تنبيه هام للجماعه ان احنا داخلين على حر وصيف. مده الميه عند العصافير بتفسد لان بتبقى في مسك. حاول قد ما تقدر تشرب في طواجن مفتوحه بحيث الميه ما تفسدش منها. ده الحاجات الاهميه اللي احنا بنتكلم فيها. لا انا لو عايز اشرب من حنفيه يا اما على فلتر يا اما على ميه اغليها واشربها للعصافير، لكن ترك من الحنفيه على العصافير دي فيها مشكله. واثبتوا علميا ان الميه في المواسير بتموت، الميه في المواسير او الازايز بتموت وبيرجع تعيش تاني في الفخار. ده علميا يعني. ده من اهم الاسئله اللي انت سالتها، اللي هي معلومه الميه، وهي معلومه قيمه. الاسئله محمد يوسف. الانجليزي اتقل من الانصاص. ليه؟ القلش بالنسبه للقلش يا حاج محمد في الانجليزي يبقى اكتر من الانصاص. بالنسبه للقلش في الانجليزي اكتر من الانصاص. هو القلش عموما نوعين، او نقوله ان بشكل اوضح ممكن يكون سوء تغذيه او مكان مش مناسب للطائر، فيفضل على طول يقلش العصفور مش عايز يطلع من القلش. دي سوء تغذيه او سوء تهويه. انا عن نفسي جت عليا ايام كنت بشرب ميه معدنيه مفيش مشكله، بس على حسب طيورك. يعني انا اسف في الكلمه، يعني هو لو تصروا لي هشربوا ميه معدنيه دي روح وكل حاجه، بس معلش حسب الماديات بتاعت العصافير. فانا النهارده نعم فانا النهارده في موضوع القلش العصفور في الطبيعه. العصفور بيبقى عنده مرحلتين في القلش، بيقلش القلشه الاولى بعد ما يكون زغلول بعد 3 شهور، والقلشه الثانيه بعد 6 شهور. هو اللي كان بيسال بالنسبه للانجليزي والانصاص مالهم؟ الفرق هل القلش بالنسبه للانجليزي يبقى اتقل من قلش الانصاص؟ لا، هو القلش كل واحد، القلش كل واحد، هو القلش كل واحد، بس هي بتفرق في كثافه الريش. كثافه الريش بيحتاج العصفور لما بيقلش. انا اسف في الكلمه، هو يعني ايه كلمه قلش؟ هو يعتبر من اسوأ لحظات العصفور في القلش، لان هو بيعتبر بالنسبه له او بالنسبه شكل كده نشرحه بسيط، ان هو يعتبر جسمه كله متخرم، لان الريشه بتبتدي تخرق الجسم عشان تطلع، فبيحتاج وقت تغذيه بمعدلات بالنسبه للبروتين وزي ما قلنا والالياف والحاجات دي كلها والمعادن تقدر تخليه يقدر يقاوم ويقدر يستحمل عمليه القلش. بالنسبه للانجليزي تقيل في الشغل؟ مفيش حاجه اسمها تقيل في الشغل، وانا بالنسبه لي هتكلم عن نفسي، الانجليزي زي الاسترالي. ده عندي ده السؤال. الانجليزي عندي زي الاسترالي، ولكن احسن معاملتك معاه، بمعنى ان انت ما تبقاش متقلب، بمعنى ان انت يبقى الاضاءه بتاعتك ثابته، طريقه التغذيه بتاعتك ثابته، طريقه التغذيه عندك ثابته، الاضاءه بتاعتك ثابته، مواعيد الاضاءه من 12 ل 14 ساعه. بالنسبه للانجليزي حاول تثبت له في كل حاجه، لان العصفور الانجليزي لو غيرت له اكل يقلش، لو غيرت له ميه، لو غيرت له اضاءه يقلش، اي حاجه عملتها دون الاستثناء بتاعه هيقلش. هو تعليقا بس على موضوع القلش ده، القلش يا جماعه بيحصل في حالتين زي ما قلنا في بدايه اما سن العصفور، اما بيوصل ل3 شهور بعد كده 6 شهور بعد كده 9 شهور، ده القلش الموسمي بتاعه. بعد كده في قلش تاني بيجي من اخطاء للمربي نفسه، يعني انت بتغير في نظام التغذيه بتاعك، بتغير له او بتغير نظام الاضاءه بتاعك، او بتنقل العصفور من مكان لمكان او من محافظه لمحافظه، كل ده بيؤدي لتغيير العصفور للريش بتاعه. بتبقى اضعف مرحله بيمر بيها فعلا العصفور، بيبقى جسمه ضعيف جدا وعرضه للامراض، فلازم تهتم بالتغذيه كويس قوي وتساعده انه يعدي المرحله دي بسرعه. نوع بقى في تقديم الخضروات بتاعتك والتغذيه والحبوب المستنبته عشان تساعد ان جسمه يعوض العناصر الغذائيه اللي بيفقدها اثناء تغيير الريش. القلش ان هو بيغير الريش بتاعه، بيطلع ريش جديد مكان الريش القديم بتاعه. فدي نقطه مهمه قوي لازم تخلي بالك منها، بيبقى في اضعف حالاته، الجسم بيبقى في اضعف حالاته، مفيش مناعه للعصفور، فلازم تهتم بالتغذيه بتاعته قوي عشان تساعده انه يعدي من المرحله دي.
ينفعش يتجوز. ما هو اصلا هو بيقلش ما بيتجوزش، يعني العصفور ما بيتجوزش. هو لو في ناس ما عندهاش لا هو لو في ناس ما عندهاش المعلومه دي، ان لو هو ذكر بيقلش ما ينفعش يتجوز، لان النتايه مش هتقبله، خاصه اللي هو هيبدا منابت الريش لما تطلع تشكوا فيها هتبدا فبالتالي هيروق. الغسيل الكلوي اه ينفع يتحط وهو معاه زغاليل؟ ينفع يتحط عادي. مش مشكله، مش مشكله. في منه احنا قلنا هما انتوا قلتوا ينفع يتحط طيب بالنسبه لغسيل الكلوي يا جماعه، ينفع يتحط وهو معاه زغاليل؟ ينفع يتحط وهو معاه غزاليل. طبيعي لو هو مش عارف يعني. انا ان انا النهارده ما ينفعش القص عندي فاكك زغلول واحد وابتدي انزل عليه بالادويه، ما ينفعش. انا بنقوله ايه؟ بنقوله مثلا انا احط مثلا ايه نوستاتين ويفضل بيطري لحد ما الزغاليل تفك. اول ما الزغاليل كلها فكت وخلصت بيض ابتدي اتعامل معاهم، اول ما يريشوا ابتدي اتعامل معاهم بقى بالادويه والحاجات دي كلها. هي دي احنا بنأكد تاني يا جماعه في موضوع المكملات الغذائيه اللي بتتحط في الميه. خلل في الاضاءه زي ما الحاج محمد قال. الاضاءه طبعا يقلش اكيد اللي انا قلته اللي احنا زي ما قلنا الاسباب اللي بتخلي العصفور يقلش بعدها لكم تاني يا جماعه اهو. نمره واحد تغيير النظام الغذائي بتاعه، ان انت غيرت نظام التغذيه بتاعه، الفرد بيخش في قلش، غيرت العصفور من مكان لمكان او بعته من محافظه لمحافظه بيخش في قلش، تغيير الاضاءه بتاعه المكان اللي هي اوقات الاضاءه، كنت بتشغل مثلا 6 ساعات 7 ساعات، كنت مشغل من 8 الصبح ل 8 المغرب، لا دلوقتي غيرت بقت من 9 ل 9. تغيير النظام بتاع العصفور بيدخله في قلش، وقلنا وهو في مده القلش دي بيبقى في اضعف حالاته وعرض الامراض ومش بيشتغل، يعني العصفور مش هينتج عندك. نيجي لموضوع الغسول الكلوي ده، احنا نبهنا لموضوع المكملات الغذائيه في الميه ما تديهاش او انت ما تديهاش للطيور بتاعتك وهم معاهم فروخ، الا لما الفروخ تعدي 15 يوم، اقل حاجه يبقى اصغر فرخ فيهم عنده 15 يوم. لو اديته اقل من كده ممكن ده يسبب في تسمم للطيور، بيبقى الاجهزه الداخليه بتاعته ما كملتش فما بيعرفش جسمه يمتص الحاجات دي فبتعمل لك مشكله. الغسول الكلوي ممكن نستخدم غسول كلوي بيطري او نعمل احنا غسول كلوي طبيعي باستخدام البقدونس. قلنا شويه بقدونس حزمتين ولا حاجه هتغليهم في ميه وبعد كده تقدمهم للطيور بتاعتك، ده افضل غسول كلوي طبيعي بنقدمه للطيور، واحنا ما بنلجاش ليه الا لما انت بتستخدم مضاد حيوي. الغسول الكلوي الا بعد ما بتستخدم مضاد حيوي عشان بتغسل الكلى والكبد بتاع الطائر. هنا كان في سؤال مطروح من شويه، الحاج محمد طبعا رد عليه وانت رديت عليه، بس طبعا انا ما سمعتوش. السؤال اللي كان في واحد بيتكلم بيقول لك بالنسبه الدنيبه طبعا الحاج محمد قال ما لقاش اي فايده. نقطه خلافيه. لا هي مش ماشي حتى عادي. ما هو هنا الحاج محمد قال انا ما بحطهاش وهي ما لقاش اي لازمه للطير او الطير مش محتاجها. بالنسبه لك بقى انا دلوقتي مثلا مربي، انا بالنسبه لي مربي فانا بحط دنيبه، بحط بلكم، بحط فلان. ماشي انت بقى ايه رايك؟ بصوا يا جماعه احنا زي ما اتكلمنا وقلنا ان نظام التغذيه ده بيبقى نظام كل واحد فينا ليه مدرسه بيمشي بيها. حاج محمد ليه مدرسه، انا ليا مدرسه، منظور ليه مدرسه، كل واحد فينا ليه نظام تغذيه ماشي بيه مع طيوره. موضوع الدنيبه انا زي ما قلت هي بتبقى غنيه جدا بالالياف والاملاح المعدنيه، انا ببقى محتاج دوت للطيور بتاعتي، بتبقى مع خلطه الحبوب الاساسيه اللي هي البلكم والفلارس والدنيبه. في ناس كتير ما بتحبش تقدمها وانا قلت السبب في تقديمها تاني باكد لكم الالياف والاملاح المعدنيه اللي طيوري محتاجاها. الناس اللي بتنكر هو حر، هو ماشي بنظام تغذيه وناجح معاه وانا ماشي بنظام تغذيه وناجح معاه، هي ما بتسببش مشاكل للطيور، وقلنا احنا ما بنستخدمها حتى اثناء التخسيس اثناء التخسيس عشان الالياف اللي هي بتكون موجوده فيها. فده اللي انا بقول عليه وده اللي انا ماشي بيه مع الطيور بتاعتي، دنيبه وبلكم وفلارس. الحاج محمد ليه تعقيق بقى على الكلام؟ قبل كل شيء انا طبعا انا بربي عصفور في قوه عضليه، كثافه ريش وقوه عضليه، وهو محتاج مني ان انا اعلي في التغذيه في حته البروتين والمعادن ان انا اديها له. طيب هنروحوا نتكلم على الدنيبه. وايه الدنيبه؟ معنى كلمه تعريف الدنيبه هي عباره عن حبوب بتطلع في الرز وما بيستخدمهاش في اي حد في العالم الا احنا بس في مصر. اوروبا ما تستخدمش. حضرتك قلت
الكلام دوت. اه. ايه تعقيبك على كلام دوت؟ ما انا بقول لك اهو عشان بس نفهم الناس اللي لسه داخله في البث تسمعنا. فانا النهارده كل اللي تحتوي كلمه دنيبه هي املاح بس. الاملاح اقدر اعوضها في حاجات كتيره جدا. الياف ضعيفه جدا، مش لا، في حاجات تانية ممكن احطها تعود معايا. تخسيس يا حبيبي، انا وجهه نظري تخسيس. العصفور ما بياكلش دنيبه في الاكل اساسي، هو بياخد نسبه 1% او 2%. لما بحطها له كلها دنيبه بس بياخد كفايته، بيقف عنها، بيمنع عنها الاكل. بيحط دنيبه بس، فاهمني؟ دي في كذا طريقه للتخسيس، مش ما حدش بيحط دنيبه بس، احنا بنقول دي تبقى في خلطه الحبوب الاساسيه. بص يا حاج محمد، بس الله يرضى عليكم يا جماعه، عشان الموضوع دوت انتوا ما تتوهوش مننا. تاني باكد عليكم، انا اول كلمه قلتها كل واحد بيبقى ليه نظام تغذيه ماشي بيه، كل واحد وليه مدرسه في التغذيه بتاعته العصافير. انا ما بفرضش رايي على حد، بالله عليك بالله عليك. طب اسمعني بس بالله عليك، هقول كلامي اخلص والله، واتكلم زي ما انت عايز. انت بتربي عصفور غير ان انا بربي؟ لا طبعا، لا ليه؟ لا، انا بربي عصفور كثيف الريش، عنده قوه عضليه، محتاج مني ان انا احط تغذيه معينه. لكن انت عصفورك مش هينفع انت ما يمشي معاك. ليه يعني؟ ليه؟ انا بشتغل في تركيباتي وعلى احجامه والحاجات دي. موضوع اللي انت بتقوله عضلي وريش، طب ما انا عندي طيور عضل وريش وبهتم بالبروتين. البروتين هو اللي بيكون مسؤول عن كده. احنا بنقولوا اهميه الدنيبه الياف واملاح معدنيه، انا ما قلتش بروتين. البروتين ده الفراخ، زي ما قلت قبل كده، اعرف كل نوع من انواع الحبوب دي فايدته ايه وانت تعرف تستخدمه ازاي. احنا قلنا البلكم بيكون هو المسؤول عن الكربوهيدرات اللي بيديها للطيور، الفلارس مسؤول عن البروتين النباتي اللي الطيور محتاجاه، الاملاح المعدنيه والالياف اللي مسؤوله عنه الدنيبه. يبقى انا كده عرفت كل نوع من انواع الحبوب ده مسؤوليته ايه وانا عايزه ومحتاجه في ايه. موضوع بقى البروتين في منه نباتي وفي منه حيواني الطيور محتاجاه، وفي بقيه الاكل الثاني زي ما قلنا الحبوب المستنبته، ما هي مليانه عناصر غذائيه وموجود فيها نفس الحاجات اللي موجوده في البلكم والدنيبه والفلارس، بس ما ينفعش استغنى عنها، لان زي ما قلت لكم دي اسمها خلطه الحبوب الاساسيه. وهرجع تاني زي ما قلت لكم في الاول، كل واحد فينا ليه مدرسه، كل واحد فينا ليه نظام تغذيه ماشي عليه. شوف اللي يعجبك او اللي انت هترتاح ليه ايه وامشي عليه. انا لا بفرض رايي على حد ولا بحب اقول لك هو ده الصح ولا هو ده الغلط، ما بنكرش على حد. انا قلت لك وجهه نظري وفايده كل حاجه منهم ايه. عليه الصلاه والسلام. طب ممكن ناخده راي اخر؟ هو الغرض منها الكلام ايه؟ ان كل واحد لينا في ثقافه وليه عصفور. كل واحد فينا ليه ثقافه بيربي عصفور. انت بتتكلم من منطلق وانا بتكلم من منطلق. انت بتتكلم على عصفور معين وانا بتكلم على عصفور معين. العصفور اللي انا بقول لك عليه دوت هو احتياجاته لازم يكون عندي اقوى من كده، فانا بستبدلها بالشوفان بس. هو ده اللي حبيت اقوله. لازم، ما الشوفان موجود عندنا في حاله. طبعا هندخله الاسطوره محمد مندور برضو يعقب على الموضوع دوت. بص، هو كل عصفور طبعا الاستاذ محمد حمامه استاذي واستاذ رضا استاذي والاثنين اخواتي الكبار، كل عصفور بيتربى في بيئه بيتاقلم عليها. انا النهارده شغال، انا النهارده ما بحطش فلارس بتاع، ما بحطش دريمه خالص، يعني انا غيتي ما بحطهاش فيها، ما بجيبش كيلو دنيبه خالص. كل عصفور بيبقى على حسب البيئه اللي هو او دخل فيها او متربي فيها او اتنشأ فيها. كل واحد شبه ما قال الاستاذ رضا ليه مدرسه بيشتغلها مع العصفور بتاعه. يمكن انا مدرستي من مدرسه الاستاذ محمد حمامه، من ما فيش، انا ما بدخلش اصلا كيلو دنيبه لغيتي مهما كان عدد الكيلوات اللي انا بحطها، ما بشتغلش دنيبه. البروتين انا بعوض ببيض او املاح معدنيه، انا بعوض بالاملاح الليكويد البيطريه اللي احنا بنشتغل بيها. بالنسبه للتخسيس في وسائل تخسيس كتير. العب العصفور رياضه، ازاي العب رياضه؟ اشيل حديد؟ لا، احطه في مطار واسع. في درجات سلالم، كان في اسمه في حد من المربين الاجانب مارتن هايلين، اتفرجت ليه فيديو ان هو بيبقى حاطط في مطاراته سلالم، وسمعت له فيديو، خليت انا في الانجليزي ضعيف شويه، خليت حد من اصدقائي يترجم لي ان هو بالنسبه يعني الكلام بالظبط ان العصفور لو اخذ من الارض لاخر مكسم فوق طيران ده يتجوز، عن كده ما يتجوزش. فمن وجهه نظري قصه الدنيبه، ما اي عصفور بص هو قدره بيلعب جيم، قدره بيلعب جيم، هو بيعمل تيست لاي عصفور نجح فيه. الكلام الثلاثه اتفقوا عليه، العصفور الناجح العصفور الطاير، يعني العصفور اللي هو بيطير هو العصفور الناجح، العصفور ما بيطيرش سواء انتقر او نتايه ما بيطيرش.